لكن إذا اشتكى بعض الجيران من أن الصوت مزعج، هل ينبغي إقفال مثل هذه المكبرات، وأن المسألة مثلا تكون تقدر في كل موقع بحسبه؟ هذا يحتاج إلى نظر، لأن تراعى فيه المصالح، المصلحة أكبر في قفلها قفلت، إذا كانت مصلحة في بقائها أعظم تتركه، وقد يكون قفلها يضر المعرة ويضر الناس الذين يريدون الفائدة، تخفى عليهم المساجد، يخفى عليهم وقت الصلاة، ففيه فتح المكبرات مصالح للمارين بالطرقات ولمن حولهم من البيوت حتى يستفيدوا. هو بعض البيوت قد يتضرر أو يستيقظ صبيته، الأمر سهل، قاعدة هذه مضار جزئية تغتفر في جنب المصالح العامة، إذا كانت المصلحة الكبرى في فتحها فتحت، وإذا كانت المصلحة في قفلها قفلت. ينبغي يراعي الإمام يراعي مسجده ومحل مسجده وحاجة الناس إلى قفلها أو فتحها، هذا يختلف بحسب حال المساجد وما حولها. نعم. أحسن الله إليك.